الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله درسنا معلتاوي من شهر رمضان زوهاب دلو بأحواتنا استدالوه اليوم إن شاء الله كنجمرنا. طبعا مستاني آية ناي سيام التحاحزنا عابي كدايا قداس زخني كنتكسينا نسودما. أولا ربنا عز وجل القرآن الكريم أب سورة البقرة يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم مسبلة لعلكم تتقون له. إذن فجعل الصيام هي الغاية من الصيام هي الغاية تا كاب صيام تقندي تركبا ويتعلم تقوى الله نمركاب يمالتيو لعلكم تتقون. والتقوى تقوى خبها كله حقيقتها انتهي مالتيو نزبل بزحات علماء كاب سلفنا الصالح تقوى معناها أن تعمل بطاعة الله على نور من الله. طاعة يا ربي تربي زفتو كتكبر بأفلطو ترجو ثواب الله أجرنا يا ربي دليخا. وأن تترك معصية الله تربي دسألو تربي زي دليو دماني نعوخ تقدف على نور من الله بعلم بأفلطو تخافوا عقاب الله. خوفنا يا ربي فرحنا يا ربي كيركا زياتها تقوى تبهال مالتيو. فالتقوى إذن حجتها تقوى انتهي مالتيو هي أن تجعل بينك وبين غضب الله وقاية. أمونغو خان أمونغو غضبنا يا ربي قطعنا يا ربي نابو دبتسح مكلا خلق تقبر مالتيو. نافتي ربي دسألو نابو نخيت بتسح نابو نخيت ودق مكلا خلق تقبر زي تقوى الله بحال مالتيو. إذن كابتي صيام رب العالمين عزيزنا دلو عادي كابتي تزعبي علامه انت تباهلو لعلكم تتقون. تقوى يا ربي نمركاب مالتيو. إذن من أعظم ما يوقظ القلب كابتي قندي نلبنا كبرابرو زلو ويهز الضمير كل أكالاتنا خنكساقسو زلو أن العبد دخون يكون باريانا يا ربي أن ذنوبه ليست درجة واحدة. تازنبي ويتاناب ربي تقطع مودا تبهال دلا ويتنزنبتات حنت عين الدرجة يكونان ولا حسابها سواء عند الله. حساب صب كله دسرح كايو زنب زقبر كايو تيصب زقبرولو ناي كله حدا يكونن كلنا نناتن حساب اللون مالتي ناي أعمال. نتقي الله في 3 ميادين عظيمة. انبار تأتي فرحنا يا ربي تقوى حانتي أبزن سلسته كونتات زياتن أبقاتن تنقاقهن قبران لنا. علماء انتايبلو دواوين الثلاثة سلسته مزاقبتي اللوا نايزنبي كابزن سلسته زياتن كتنقاقال لك مالتي. تحانتي قاب تحانتي زعابي تحانتي قاب تحانتي زخبدت يا مالتي. علماء نزل سلسته دواوين زين انت سلسته مزاقبتي نا يوم القيامة كل سب حساب زقبر لن زنب تعذبها لا مالتين. معناته تدواوين مزاقبتي نا ربي سبحانه وتعالى ملائكة تصحفوا له بزعبوين ربنا عز وجل انتهيلو اب سورة ياسين وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. إمام يلو في إمام مبين كله دسرح كله نقرات كله مزقوب يزلو مالتي. إذن الذنوب 3 دواوين له 3 دواوين له. إذن تي وقاية تقبر لك أمونكو خان أمونكو تمقصعتنا يا ربنا عقامنا يا ربنا خيت ودس
مكلاخلي تقبر عليك نبلو دلنا كابزن سلست دواوين كابزن سلست مزاجبت زياتن كتنقق عليك مالتي اولا كابتي الدواوين نا يوم القيامة مزاجبتي ديوان لا يغفره الله أبان دحر حادو سب وديقو متوبة خيبة لك هابز الدنيا زنتر أتفليو رب العالمين يغفر لني أبدا حادين ماني ديوان لا يتركه الله ديوان مزقب له جرسو دي ترف حسابناتو يعني مصعتناتو زلو مالتي يعني لا يترك يا حنتي ربي أبقى خلخا توبة خيبة انت راح حد سمويتو أي غفر لني خلاص مبا نسأل الله السلامة أنا بجهنمي قال ايت الديوان دما لا يتركه الله جرسو رب دي قدف مزقبا له مالتيو حسابات صبصابا وديكا اصريخا خان جنة امبر تخيد ابدا دي تترف يا مالتيو ديوان تحت مشيئة الله عادي مزقب دما له يعني ما ابتحتي مشيئة يا ربي ابتحتي الرحمن يا ربي تدليو كي حسابون كي قبر ولا كي ابو خليه يغفر الكمال وهذا التقسيم اذا حجي سلسته زياتن كفلتاتي لنا تقسيم غيرنا لندلنا مستند ناتو مرتع انتاي الى الكتاب القرآن الكريم بسنة النبي صلى الله عليه وسلم لنا وهو من أعظم ما يفهم به من مقصد التقوى تقوى بحالهم كل سنة بأري بخمزي كنردو لنا لا سيما في رمضان بفلاي دماني أو رمضان تدعقوينو زي دواوين نبلو دلنا ديوان انتاي هو السجل مزقب مالتي الذي تجمع فيه الأعمال للحساب كله عمل تمزجيب وزلو حساب زقبره له مالتي ولذلك ربنا عز وجل ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا ووضع الكتاب تا كتاب تمزي حتى تم مجرمين زنبورو مزاقبتهم مسرعيو سني يا ويلتنا بلو عينت كتاب يبلو ليش تيزي ولا حنتي كتمزقبيها زي بلنا ولا بال ولا حنتي قمزيها بناسي كي ترفت زاني اشتي كي ترفت أبو تساني حائلهم يقرموا مالتهم لك كمتي أب سورة الزلزلة دلو فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى مثقال ذرة تزنا أستيا قال يوم كنت تساتي يبلو قال يوم دماني كنت أدري يعني زنا أست نجر فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ناي خير تخوينا تاخير كترخب أخا ومن يعمل مثقال ذرة شر تخوينا دماني كترخب أخا مالتي إذن نحن أمام حساب دقيق شامل كله تتغلله صب يدصبيه كازلو مالتيو اذا تنقاقي زيد لي تزعابيت اولا الديوان الذي لا يغفره الله مزقب له ابو تمزقب كالها توبه خيبل اندحر خبز الدنيا زي انت اتفليو رب العالمين ايغفر لونيو نساد ماني شركيا ربنا عز وجل تايلو ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء رب العالمين شرك زقبر سب أب شرك كله توبة خيبة لزموته لا يغفر إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك تحت شركي بتحكان الله كالي انت داخوينو جن ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء نزدلي رب العالمين يغفر له ومن يشرك بالله له شرك زقبر لكن فقد افترى إثما عظيما عابي حسد بقابلو زي اللو زفت سمسب من ينترألك مشركيو نسأل الله السلامة ولذلك ربنا عز وجل تايلو إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة شرك زقبر سب أب شرك خلو توبة خيبة لزموت سب على غير الملة فقد حرم الله عليه الجنة جنة نعو حرامي ومأواه النار معقوبي ومملسي جهنمي وما للظالمين أي للمشركين من أنصار نتي شرك زقبر سب أب شرك خلو زموت سب أنصار يبلو زعوتو نقر يبلون عوت يبلون
ولهذا سيدنا لقمان نودم كما خروه خلو انتهي لهم يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم لهم أنت ودي شرك خي تقبر تا شركي ظلم عظيم يعني تدعابي عامت أبو الدنيا انتهي تفتسيمو قبن تدع تباهيلو شرك مسربي كلا له تبل سالسة له وي سلستيهم تبل وي كلتيهم تبل وي دما أقلي تأكميو ينفعيو رزقي يهبيو نابوتو توكلو ازي تاتزو كل ازي كابتي إيمان دوز ازي تدعابي ظلمي عمتي مالتي أخطر ما في الشرك أنه أعظم الظلم تدعابي الظلم شركيو أنه يحبط العمل سرحك كله بلاش ولك حدا سبسب الدنيا خير سرح نيرو دحراي خلاص أبشرك وديقو زي أب قبرز تقابيرو دلو ويزو وليزي ولادي هبيو خمز قبريو إيلو نابو اعتماد غيرو نابو انتدعا درجة نيرب انتدعا أبسيحوه تربي بجك هذا رب سفتصمو كالي زي فتصمو نمخلوق انتدعا هيبو اعتقاد انتدعا غيرو يحبط العمل كله دي سرح كاي بلاشو مالتي ولذلك ربنا عز وجل أب سورة الأنعام عبي آية لا انتايا تبلسا ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ولو أشركوا إذا آية زي عجيب زخونة فالله يتكلم عن أنبياء مصطفين الأخيار تم مرتات أنبياء تذكرهم كلهم بتصفاتنا تم بترب زهابهم ذكرهم دحريا مجرشان تايلو إذا آية زي عجيب نتهم أنبياء رب العالمين تايلو ولو أشركوا يلو إذيهم كمان يلو مع أنه على سبيل الفرد أي ودكون يوم أنبياء لكن أنت دودكون يوم ويناب شركي لحبط عنهم ما كانوا يعملون أي قد سنان ياب شرك انت راودقوا ولا دبخون يكون ترجعوا أي قفروا ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون فإذا كان هذا في حق الأنبياء نتهم أنبياء كمان ولو أشركوا انت أشرك غيرهم سرحهم مبالاشنا ينيرنا قبله فكيف بغيرهم تخالي سبدا كندمنتاي كفرح له كاب شرك مالتي ولذلك ربنا عز وجل الرسول عليه الصلاة والسلام يلوم ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك نعخا يكون تمكن مخازن بورسني وحي أوردنا لهم من الإخنا لهم لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين تدع شرك غيرك سرحك خبالا شوي كابتم خاسرين كتكوني خاتبل أب سورة الزمر مبل سوسان حمشتن آية زي آدماني عباي متنقطع إذن قبول العمل سرح دي سرح كايو صوم ديو صلاة ديو أي عمل لا تنفع مع الشرك مش شركي ولا حنت واقع يقولون مالتي إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة شرك زقبر جنة نعو حرام يا مالتي إذن أن الشرك يذهب أصل العمل لا ثواب له انت دعا بشرك ودوق حادثة نتيجة سرح كان كله بحقيقه كله خلاص صفر زيرو يترفكا مالتي حبط أي بطل وفسد وذهب أجره وأجرها كله تبالاشو انت دعا بشرك ودوق مالتي فليس المعنى أنه ينقص بل يمحي كله شرك زني أجر خايب دليل كاوي قليك ولا نقول عملنات كاي بلاش والكالو سلازي ذا شركة بهال متنقع تدلي يا مالتي دحال احنا دا انتي تعلمنا عندنا لو مدو اب قبر خيدنا دخل سجدنا تب قبر دلو دخل لمو نفتب لي بالكان اي تأمامن نيقا كتفرح يزلكا لانه كندي لو ما شاء الله حياتنا توم بمولو توحيد حزو كاب شرك رحقو قبل نبرو اخر حياته ناب شرك دملسالو مالتي اذن الآية تقرر قاعدة عقدية عظيمة أن التوحيد هو أساس القبول كل سرح كان قبل الكاربي حتى قد ما كنت عندك تمالع زلوا كاب شركة ترحق لك موحد تكون لك مالتي ولهذا كان أعظم ما يخاف على العبد فساد التوحيد زيادة تفرح زلك أبو الدنيا أنت الشركة أمالتي كاب شركة تفرح زلك كالي رب العالمين رحيم وغفور لأن ضياع الأصل ضياع لكل شيء تمسرت قلبي نساء توحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله
لا معبود في الوجود بحق إلا الله الكابز وجود زي أبز كون زيز بحق عبادة زقبو بجك رب خالي يلن إلكا خامسكركا شهادة تقبر كلها نعا قديف كاب شرك انت رأت مليسكا كل سرح يبالا شو مالتيو نعم أبسنا النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم الحديث الصحيح من لقي الله مسربز التراخبه لا يشرك به شيئا شرك خي قبره دخل الجنة جنة ويله ومن لقيه يشرك به شيئا شركنا قبرد ما مسربز تراخبه دخل النار له إذن هذا كله زي متنقاطان يشركي إذن رمضان فرصة عبي عدليو فرصة عظيمة لتجديد التوحيد توحيد كاتجدد وتنقية القصد كل دليتك أعمالاتك كبرياء نزعت قبرو أزيتي لعلكم تتقون زيادة تستيقن وزحو زد لي مالتيو قال ايتي تقندي نايلومي كنزارب الله زد لناون إذا قال ايتي ديوانيا إذا قال ايتي مزقب الذي لا يتركه الله الرسو دي ترف حسابات سبسابا زلاتا لا تترك دي تترف دماني ظلم العبد انت دعا نباروت نيربن تقون مخلوق فاسلاما يدو دي اسلاما يدو ولا انسساون كيت ايا كان انت دعا ظالم كايو انت دعا عميس كايو اذا عمت ازيا خلاص تمزقيبا اي تترفنيا ولا جبال حسناتي هالخا ولكن دقوبوتات كون صيام صلاة هالكا اي تترفنيا ذا ظلم زي ازقبركا ذا عمت زي ازقبركا يا ربنا عز وجل تايلو ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون زم عمستي زم بدلتي سقبرو زلو بدل أبدك سبات لا تحسبن الله غافلا ربك عبود زنقع خي مسلكا إنما يؤخرهم رب العالمين دسنا حمزلو واي ربس نزيهم سود زي بلوم ربس كم زي بلوم مش بلالها لا إنما يؤخرهم ربي أتنحوهم دلو ليوم تشخص فيه الأبصار تشخص فيه الأبصار مالتي عينسي حسب يوم القيامة مسكونة أقيلة تي كل أحوال مستغيرة عينه فتت مسبلة مسبلة خلاص نبدت أمتو كمان يقول لهم وحيلا خلاص أبقى تنقز مالتي بمحر سنبادي إذا ما عملت سنبادي عين فتت تبلا لا ما عملت نعا يربي له حمزة له دحان يبلو مالو ولا تحسبن الله غافلا إذا زبد له خادلو إذا زعمت خازلو أيا كان نقول إذا مالتي مترفدو نود سب ولا الإنسان كمان ظلم انت دعوينا أبدا يتترفني مالتي ولذلك ربنا عز وجل إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون البغي تجاوز الحد زي قبوكا زي مالكا زي حقها موساد هذه أي تترفن يا مالتي الديوان الذي لا يتركه الله حقوق العباد مالتي حقنا يدق سبات هذا الديوان لا يغفر بمجرد التوبة حدث بس والله رمضان آتي خلاص توبة إلي يعني استغفر الله له وجنزمنا يسبل يعله ونعميت له وهي حاميم نيرو يتعقص نيرو هذا أبدا بتوبة نايم الحسا يكونني مالتي بل لا بد فيه من أداء الحقوق تا حق نايسب كتمل سائز لك مسامحة تقلب لك ولو إن حجي حادث جنزمني حادث بالعوس والله ده حق سامح عنده رمضان آتي وخلاص سامحه يقلب له ولا بقفوا انت دايلو ولا خوين تخونني حقنا تخمل سللو حقي نايسب كملسالو ولذلك نبي عليه الصلاة والسلام انتايلو من كانت له مظلمة لأخيه نحاو ظلم دعمت أنت الله خوينا من عرضه عرض نايسب كبرته أو شيء تخون فليتحلله منه اليوم لومي أبزار الدنيا زي أخلو سامحني له كابو يعني يتحلل نتسع يخون قبل أن لا يكون دينار ولا درهم يوم القيامة دينار ولا درهم يلن سانتيم وسيد كازن بركة يلن سانتيم صباح حسنات والسيئات يزلو إن كان له عمل صالح انت دا عمل صالح وين الله خينو زلمسب انت دا الله خينو أخذ منه بقدر مظلمتي كابتن أجرناتو يوسدا مالتين وإن لم يكن له حسنات زي بلو انت دا خينو خاني
أخذت من سيئات صاحبنا تدعمت كانت بدل كادل خان آتو زنبي كابو وسيدهم نابا خايدر بيوم معناتهم. إذن النبي عليه الصلاة والسلام تايبلو تتنققوا بزاد الدنيا خلقكم مزلما دلكم عفو تسامحوا ملوسيهم. وهنا تظهر حقيقة التقوى زيادة تقوى تدلي زلا مالتي تقوى الله زني صلاة سجدو ويدمان صيام تصيملو ويجحمو غيرلو وي كدانو غفتانو بزي كله ولا حنت تقم يقولون تدعى ظالم تدعى خينو مالتي بل عدل مع الخلق مسباروت نايدك سبات حقناتاتهم تتملس يزلك حديث عظيم كما تسنايو يوم القيامة بعل حسنات كندي صيام زنبورو كندي حسنات زنبورو كندي صدقة زنبورو صفر يترف زيرو يترف معناته نايتي بلعيو نايتي وسيديو كل الكملسعين مالتي. ولذلك حق نايدك سبات زي خاطن كقولو زلكا أول عذاب القبر ودي سبسني دار الآخرة تسجاجيرو نبلو والله تا ربك دختبا سبدق مسات سبدق عماس تعموالو نحناس دي بدحرينات بلال خاينيتي أتاموت أول مسكبر كايو عندي مقطعة تخونولو حق نايدك سبات زوج لازم بريئة. كيف؟ لأنه النبي عليه الصلاة والسلام حدوان بقبر حالفه بتا قبر عند حالفه خلو إذن كلت قبر زياتن كلت يوم يعذبوا له وعذاب له ويلو بنور النبوة ما نمسى بايفلتني تقابيرو دولو نحنا نفلت قبلنا لكن النبي عليه الصلاة والسلام رب العالمين وحي أوريد لهم إذن كلت زياتهم يعذبوا يوم دولو وعذاب يوم دولو ويلو وما يعذبان في كبير لهم بعبي نجر كوي كونن بمعنى سكجود فوس قليل نيرو عبي دي كال نجر يكونن نيرو أما أحدهما فكان لا يستتر من بولي حدا طهارو دي مال زنبر إذا حقنا يربيها رأخا. وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة تخال أيجن نمامي نيرو حماي نيرو ويدماني متاقوسي سكابتي زرباي وسد سمع عبلو كيديلو كمزن انديلو كايلو يباس إذا حجي أول شيء شوف قدمني آخرة جينا بقبرن كله حجي عذاب يجمر مالتي. فالنميمة من حقوق العباد حق كبرتنا يسبيو دي كبروا دي وعلو يا أخي أحيانا قال يسبالو يا ريت كمان نيشتهري إلو هون حتى للصحابة أن الرسول حتيتهم يعني غيبة متنقى زي حميتها تتنقى مسبولوس يا رسول الله لهم إن كان فيه دلاتو ختا دلاتو يعني لي حجب لك حد زبك حميم يسألنا أنا معس دي قبورو جيرب دي قبورو معسي ليب لك إن كان فيه لهم انت دلاتو خينا إذا أتاقيبا لهم رسول وإن لم يكن فيه زي قبورو انت تدعى عمي قايد ما فقد بهته بوقا بالكات الزارب الله خمالتي. إذن ريخا أول أب قبري حقنا يدك سبات لومي ممكن زي ميدياتات ترخيبو زلو حدا تيك توك خفت كم دلا يقرون دلي يتصرف نتحادى حق يبلو نتحادى يوردو دلا يقبرالو اليوم تشخص فيه الأبصار رب العالمين أصلحهم دلوس نزيهم سرب زي ودهم رزيقات لا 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 رب العالمين أصلحهم مالو تزنبي أبرس زنبي أم دوسخو زلو صنع حنساب يوم تشخص فيه الأبصار اللو عيني يوم القيامة مسكوني كم مقابر مستساكا كل خناتات مسرعية تمجرم زنبرسب عينو فتت مسبلة انتحي زري زلو قيلو نزا معلت زي أيام تصبي زلو. إذن حقنا يدك سبات عبيو مالتي لا يترك. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام تيلم أول ما يقضى بين الناس بجمريا يوم القيامة حساب تسبساب كجبرن كله أول قضاء أول فرد دوهب نايمانيو في الدماء له ناي دمي ناي قتلة زنبر أول ما يقضى هذا في الحديث الصحيح يوم القيامة مجمريا فرد زكايدلو ناي دم توم قتلهم زنبورو ويسبب ناي مقتال كوينهم زنبورو زياتهم يوم القيامة مجمريا. ولذلك أهل الإيمان كل جزء طمأنينة ترخبهم ولا زما بوتاتنا تخمزن بربلو له خمس خبور حسبلو أبشر بلوها أبشر أي تشجر يخبلوها. أولا إن الله يدافع عن الذين آمنوا رب العالمين تودي تحمى تنكل زجبروا رب العالمين ككالا خلل كايت راح نسخام سرب زلك ركب كاتر أعريخا خير سراحها دسانو ديوم دتشجروا ديوم رب دفوتو ديو أبو ترح تشغل
رب العالمين ككالا خلل كان انت دا اجيرو مخوني يوم القيامة لا مالتي حنت ميل ولا نشتي سنت دي ترف معلت لا مالتي حجي اول ما يقضى مجمر ياسين حجي انتهي مسلكا تتصبصب زغبرلو تاي خون تبل توم مليون دبول عديوم ويتوم قال اليوم لا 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 اول شيء حجي دماني رايا بني حقنا يزك سبات متي الله اول دماني قضاء دماني بدم اول محكمه تخفت الله مالتي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم نزحج كل نزارب وزلنا أتدرون من المفلس لهم حد وان سحابة لهم مفلس زبهال من يتفلت لهم مفلس أب بزح جزيتهم بوتاتنا انتهي بلوانيرهم بنايت إليانا زراربا فاليرة زبالة مالتي ولا حنتي تروحوا تعرفوا يكون كميز نبرة عميرو كله نيرس يتلاتا زي فاليرة دي بيلو بلو خلاص زيرو تعرفوا حجي مفلس بحالزي حجيس مفلس سي منيو ويلهم سحابة مسحاتهم والله مفلس داي لهم يا رسول الله من لا درهم له ولا متاع لا جنزب يبلو ولا حيبلو ولا حنت زي يبلو زينا نحنا مفلس نبلو إلهم لا إلهم من النبي عليه الصلاة والسلام إن المفلس من أمتي يوم القيامة كاب أماناتي نحنا دحر نبينا محمد عليه الصلاة والسلام سبات كلت يوم أمة الدعوة له أمة الإجابة له أمة الإجابة ديننا يا رسول كم تم أحواته نبي حيزو دمت إلهم تختيلهم وحدانيان يا ربي حدا ربي لهم كلهم نبيات آمنوا أمة الإجابة يبقالوا أمة الدعوة دماتهم أين قبلنينا إلهم كحيدهم زلوا دماني زياتهم أمة كل أمة يوم القيامة تأكب يوم القيامة كل اتحاده مستحاده اب مونغو دق سبات زنبرت كل يحجي دفدي مالتي يترفدو دق سبات انسسا خيترفو اتا قرن زنبرا نتا قرن زينبرا قعمام زنبرت يو ابو الدنيا خلا انت اوغي اتا انت انيرا اب انسسا راي حجي نسا تا قرن زينبرا قرن يقبر الله قرن ربي يهبا تا قرن زنبرا قرن زي بالله تخون توقع مالتي كم تاب الدنيا زحسيتا مالتي شعون تاي بهالو كونوا ترابا انسسان جنان جهنم يقولوا من تا حق ناتاتهم مستفردو ناب حمد يلوطو مالتي نعيو زابز جزء عما نقرأ يا ليتني كنت ترابا زبل تي كحاد زنبره نزام عالتي زيا يا ريت كم زم انسساتات زياتهم كوينا نيري بالله نسخا جينا حسابن صبصابن هلكا حجي مليس كادماني بلو هيوت كاوي دماني مጨረሻ ዘይብሉ ኣብ ሓዊ جهنم دماني اتود سب مالت ولذلك يوم القيامه مفلس زبهال سي الهم نبي عليه الصلاه والسلام ياتي بصيام وقيام وزكاه صيام الله صوما يندو زكاه يبنيرو صلاه نيرو صلاه الليل تسيو يسجد يبل نيرو لكن وياتي قد شتم هذا نتي صريفو نيرو ابو الدنيا خلو تصاريفو وقذف هذا نحددي وعلو قذفه إذا 5 كيلو أي كبرون كوي ولا وانت جيرو ودمان حمي قال وقذف هذا قذف جيرو له وأكل مال هذا جنزب نايز بلعو حجي عم حاكم بلخا ولا بعدنا كندي يوفرد بيتو عدلو تحادنا بلعو تحادنا وأكل مال هذا مال نايتي بلعو مجيلو مالتي وسفك دم هذا دمنا إجل دما نفسيسو وضرب هذا نزيد ماني حريمو بزي قبا انتهي لهم فيعطى هذا من حسناتي كلهم تم بتزلموا يموت مسرعهم يحزو والله خمزي أمعلتي كمزي أيلو حيال كوينو ويبسلطانو تتأكيمو ويقلقيرو حتى ناتي وسيدو اللي نيرو بل كابت أجرناتو وسودي بحال أجر انت دعالو دي بلو انت دعالو بل كابت زنبنات كحجي كندزين أبو كتصعاني مالتيو دحري تحدد ماني متس والله ناتي جنزبي وسيدو اللي نيرو وتحدد ما متس نحين نحوين زيو أبا إيسونا أبو الدنيا خلنا كلهم يموتوا حجي لهم النبي عليه الصلاة والسلام صلاة صيام زكاة ذو كل حزو ودمت إذن كلن أجري كلهم سبات يوسدوا دحري جينا دماني سبات يتقالبوا مو حسنات يقولون
ተወዲኡ ትናቶ አጅር مستبهل بلو كابت ذنوب ناتاتهم نعو هابو يبهل فطرحت عليه تذنب ابو يدربي ثم طرح في النار بدحريو اب حو جهنم يدربي الهم مالتي اذا هذه صور حانت كابتن دواوين يوم القيامه لا تترك زيادة زي ترف يا مالتي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام اب احاديث ولا القرآن كلها جزي حقنا يربن حقنا عبادني حقنا يربن تنقبو كتمال أزلك أنا يربي قبو نايدك سبات ما نختمال أزلك ولذلك شوف النبي عليه الصلاة والسلام أول أمريكا كقتلوهم مسدليو بليتي وتيهم مدينة بتيهم أم مدينة مسبوط أول كلمة انت أعملهم أيها الناس أودك سبات لهم أفشوا السلام سلام زرقوا أفشوا السلام سلام قبوريكم سلام هاويكم أفشوا السلام لأن نحدك سلام أبسعها وأطعموا الطعام لهم ندك سبات نتم دسانو عنقلوهم هابوهم أبلعوهم وصلوا بالليل حجة حقنا يربي ليت تسيكم دماني سجودوا تدخلوا جنة ربكم بسلام بسلام ناب جنة تعطوا لهم إذن زي الديوان زي كابتز عابي دواوين ودك سبات كتنققلوا زلوهم إذا ظلم يا مالتي حجين تايلنا الديوان لا يغفر لنا توبا خيبل انت دعمويتو اب كفر اب كحدت برسالة ناي رسل كحيدو برسالة الأنبياء كحيدو مؤمن أسلاما يكون النيرو اب إيمان اي نبرن ويدما اب إيمان نيرو تمرسو دما بتا شرك دماني آتيوا مالتي ازي يوم القيامة دحنت يقولون توبا خيبل انت دعمويتو تخاليت الديوان دماني لا تترك اي تترفن يا خلاص ناي قدنيا زا ديوان زيا أبدا اي تترفن يا مخنياتو حق ناي باروت سلازخونت مالتي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام بحديث انتهى لهم اجتنبوا 7 الموبقات لهم تنشو عدت مهلكات موبقات كابزيئن اجتنبوا لهم رحقوا لهم كما عم يسئلهم النبي عليه الصلاة والسلام قالوا يا رسول الله وما هن زين حمشت شو عدت مهلكات موبقاتي انتهين لهم نرسل حتيتهم قال الشرك بالله تقدميتي موبق أب حو جهنم تدربيك شرك بالله هيلو بدحري أنزل له خبتن شو عتب بجك هذا حنتو ثقة كلاتن أب ديوان لا يتركن أمون قدك سباتين والسحر له سحر وقتل النفس لنفس مقتل سحر تقبر سبك تقود سبك تقتل وقتل النفس وأكل الربا هارت أخت بلع وأكل مال اليتيم ناي زختام جنزب كتبلع والتولي يوم الزحف أبوقعتي خاص مسرعك حيس كاس ناتواقع كان كلخا نحواتك أقدعك يوم كتملس إزي تولي يوم الزحف بهال مالتي يزيد ما خبتي حبيتي زنبتاتي وقذف المحسنات الغافلات المؤمنات غذف كتقبر يعني نحن تقال ستيتس زي وعالته مؤمنة محسنة صففتن كلا كم زجيرة الكادماني كتتهما أزياتن حجي موبقات بهلا اجتنبوا 7 الموبقات لهم عليه الصلاة والسلام كابزي شو حتى مهلكات دخنا تتنققوا إلهم إذن زي شو عتين أكثرهم تندبز حنتاي كوينن أمونغو نايدك سبع زر كبائن مالتين إذن خلاصة الربط التقوى ليس مجرد تقوى الله كبال كله فرح ربي يزبها السنت أجنزم نايسب يبلع كونه حق نايسب زودل انت دا خوينو هذا ليس بتقي ولا بركوع زقبر سجود تقبر انت دا عزية تقبر كونه خمس زبلنا ولا ننسى يقول مش لما النبي عليه الصلاة والسلام دخلت المرأة النار بهرايلو حنت سبيت سني بسن كدمس حو جهنم آتيايلو إف كميلو مسبولهم كنت جوّت دليا خد جيش دليا سني أبجز عزات تخيدا لا تركتها تأكل من حشاشة الأرض أي قدفتان أبدقها مسوي لا خيت بلع ولا أطعمتها ولا وزب الله أي قدفت الله بسبب عزات تخيدا مويتا دخلت النار له إذا سبيت زيا أب جهنم آتيها لهم ننسى السايزي فما بالك نسب انت دا أخوينه ولذلك الله عز وجل بحديث
أب 40 النووي إمام النووي ذكره ما زلوا يا عبادي لو باروتي له يا عبادي كلنا باروتين حجي ولا اسلام يكون دي اسلام يكون كل خافتي خاصليكا باريا نيربي خا بفنچخا ابتاز دليكا معلت ربم صيكالو ابتاز دليكا رب دمان كوسدكا يا عبادي له اني حرمت الظلم على نفسي انا ابلالو حرمت الظلم على نفسي نفسي عامت حرام غيري له رب العالمين سي نعوز قدود نجر ولا حنت يقولون لكن تعبيت كنجرنا مسدلي أنا تظلم لنفسي كي ترفون حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما وجعلته بينكم محرما أما نقولكم دماني إذا ظلم زيا حرام غيريا إيه فلا تظالموا أي تظلموا أي تعمتوا إلو ربنا عز وجل ولهذا صيام كبهالون كله سني كاب زبل عن كاب دستين مقراز راح يكون بخوم يوم النبي عليه الصلاة والسلام من لم يدع قول الزور والعمل به انت دا حادث بسني قول الزور زي رأيه دزارب انت دا أخوينه والعمل به دي رأيه دمسكر انت دا أخوينه فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه تزبل عن ستين مقرازوس نرب زقدس هيكونن له عند مجمريا حق ناي سبات حلو يخا انتدا قول الزور دير اخاي تزارب دير ايو دمسكر انتدا اخوينو انت كاب مبلعن مستاين مقطاب كاسي دقدس هيكونن اذن التقوى الحقيقي في رمضان او رمضان بارت حق التقوى انتاي انتدا الك اولا تصحيح التوحيد توحيد حازقة تعجب بزوح يزداناقر يا اخي بقبر فلان تخيدكا طمأنينة تركب بلكا يا اخي طمأنينة بصلاة يزلو تبلو لا بلكا إيه نقلة ولاد سينا نيرا كيدان أبتقبر 50 مس حاردت ولاد رقيبها بلغ هذا كله دعوة إلى الشرك يزله أول شيء حجي صيام رمضان كاب كله تبرع كله بالدنيا زله دتأتم زقودي إلا لا حول ولا قوة إلا بالله قال أي رد المظالم عميس كايزل اللي خامل السحج حجي كقلت هالكا ويبعال سلطان كوينكا ويبعال قلا كوينكا ويدماني ديفلت ويدماني زختام كوينو يتيم كوينو ويكقلت يعني دحاني لهم فريحة مخاولة تخونو انت دا الظلم دي قبر كان خوينا ملسا رد المظالم تصفية الذنوب حجي أبو الدنيا خلق أنت أخا تقبر تتصافف فيها حسابك أخا تتصافف دلك بدحريو تدالو مالتيو دحر دماني الظلم نايسب زي بالكا دم يبلكا انت دا اخوينكا فانت في فسحة في امرك والله بسفح اب نعمة اخذ لخا اي زلم كان لسب اي عمس كان لخا دم يفسس كان لخا انت في نعمة لخا مالتي حج انت يكون حافظ عليها اذن ناي ذنبي مزاقبت دبهالا ديوان لا يغفر لنا وديوان لا يترك وديوان تحت مشيئة الله تسال سيت انت تحت مشيئة الله اب تحت ربي ام منكو خانم منكو ربن قال خاب صيام قالوا بديل كان يركا قال خاب طهارة بديل كان يركا قال خاب صلاة كا بديل كان يركا يعني منكو خانم منكو ربن ذنبتات فتصيم كان يركا بجك رب خالي قال سالو رب العالمين ستير انديو يا ستير لنا مش نلمنا رب العالمين الستير قال نعايب لهم رب العالمين يوم شوف رحمانا يا ربي تذكر دوني كم زي عملت خمس زي تكبر كل خاوة يا رب كم زي تكبر كل خاوة حجز انت يبل وي حجز في ايه يبل خلاص ابو الدنيا خلخا ستيرة كان يرئي حجي دماني مستور كوين كان جنة يبل يتفدل ولذلك رب العالمين ستير يحب الستر ستر يزفتو سخان حاوخات فلت قول له سني كتتقالع بالكاد من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة أبو الدنيا ريفايو دفاني قبل فيلوس بتان دبار آتيس كم زياري فايو انتي أتيك عجي خمسي آيلو مستان دبار وهي مسئجيلي خمسي أقبر إيل كاتزارب فدي حكاية لها فدي حقاد ما نسخا لكن تدعى ستير كايو خاني رب العالمين كستر كاي مالك سلازي أخوان تقندي إن عبدين الله تبلو سب من يتدعى تبهلو من يحسن بعد بينك وبين الله إحسان مسجورك إحسان بين الخلق أمون قود دك سبات يعني لا تظلم أبنائك نولاد كاي تزل أي تزلم نولادي كاي تزلم يعني نقول بيت كاي تزلم
كل إزي تقند زدلي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أبتا تقوى أنا ختبتسحي تدلي زلو إذن مقصد ناي الصيام تقوى الله عز وجل ويتحقق التقوى بمثل هذه الأشياء إذا كل زي ترديك أب تكبار موعل نسيو أب إيمان أب خير الله خازل بلك ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وأن يحسن ختامنا وأن يغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا إنه ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله وسلم على نبينا محمد.